معكم أقديم جميلة منظمة ومؤسسة The Baby Show Morocco. The Baby Show Morocco c'est un salon dédié، هو معرض للمرأة الحامل، للمرأة اللي كترضع وللرضيع حتى سنتين. دونك يلقاو أي حاجة كتخص المرأة الحامل. معنا أكثر من 30 عارض جايين من جميع أنحاء البلاد اللي غيقدموا لكم المنتوجات ديالهم والنصائح ديالهم. وما نساوش من طبيعة الحال كاينين تخفيضات جد مهمة على مدار 3 أيام. فبالإضافة إلى كتجيو كديروا الشوبينغ والدخول بالمجان، كنديروا الورشات كاملين بالمجان. دونك كتقدروا تدخلوا في لاباج فيسبوك وانستغرام دو بيبي شو موروكو باش غادي تشوفوا البروغرام ديالنا، وكل واحد يجي على حسب الورشه اللي بغى يحضر ليها. الورشات كيخصوا اي حاجه متعلقه بالمراه الحامل، كنهضروا على الرضاعه الطبيعيه، كنهضروا على الولاده الطبيعيه، كنهضروا على المشاكل الام مع البيبي ديالها ملي كيشدوا الوجيعات وخصو ما كيقدرش ينعس، مع اخصائيين. عليكم، معكم زهرة بوشبتي، اختصاصية في الحمل والولادة وما بعد الولادة. المؤسسة ديال بيرتنز بيوند والمؤسسة والمنظمة ديال ذا بيبي شو موروكو. انا الميساج اللي بيرتنز بيوند كيبغي يوصل، لو ميساج اللي انا كنبغي نوصل اترافير لي كور ديالي، اترافير لي زاتولي، اترافير لا باج ديالي، هو ان السيدات عندهم كاع لي ريسورس نيسيسير باش يقدروا يرضعوا لي بيبي ديالهم، باش يقدروا يولدوا لي بيبي ديالهم بطريقه طبيعيه. بزاف ديال السيدات فقدوا الثقه اللي كانت عندهم في الجسد ديالهم، الثقه في داكشي اللي عطاهم الله سبحانه وتعالى، انهم يقدروا يرضعوا، انهم يقدروا يولدوا بطريقه طبيعيه. دونك لا ميسيون ديالي انا ولو بوت ديال لاباج ديالي انا هو ان نرجع هاد لا كونفيونس، نرجع هاد الثقه للسيدات في راسهم، بانهم يقدروا يرضعوا البيبي ديالهم، انهم يقدروا يولدوا بطريقه طبيعيه، انهم عندهم كل شيء باش، وان كل سيده اونيك، كل سيده فريده من نوعها، كل ولاده فريده من نوعها، وكل اكسبيرينس فريده من نوعها. دونك هذا هو لا ميسيون ديال بيرتن بيوند.